السلام عليكم طلاب الصف الثاني، كيف حالكم؟ اليوم درسنا بالعلوم يا مس عن انتقال الصوت خلال المواد. انتقال الصوت خلال المواد. أولا خلينا نسترجع في الوحدة السابقة اللي عن المادة. أخذنا ما هي المادة؟ إيش هي المادة يا ثاني؟ ما هي المادة؟ هي كل شيء نتعرف عليه بحواسنا. أحسنتم، هي كل شيء نتعرف عليه بحواسنا. طيب يا مس، المادة ثلاثة، حالات المادة ثلاثة. المادة ثلاثة. المادة إما تكون صلبة، أحسنتم، أو سائلة، أو غازية. غازية، صلبة، سائلة، غازية. اليوم يا مس رح نتعرف إنه كيف الصوت بينتقل عبر هدول المواد، عبر الصلبة والسائلة والغازية. أول إشي يا مس نسترجع إيش معنى الصوت. حكينا ما معنى الصوت؟ هو اهتزاز. هو اهتزاز لأي جسم ذهابا وإيابا فبيعطيني صوت. أو ما هو الاهتزاز؟ هو حركة الأجسام ذهابا وإيابا باستمرار. لهيك أنا بسمع الصوت. وعملنا تجربة في المرة السابقة عن المسطرة وشفنا كيف المسطرة أصدرت صوتا. طيب يا مس، أول إشي رح تساعدني أنت وماما في إجراء هذه التجربة. يلا مس، ضع أذنك على الطاولة. ضع أذنك على الطاولة وأسفل الطاولة انقر بالقلم. شوف إنه هل بيطلع صوت. أنا رح أعمل التجربة وإنتوا رح تعملوها ونشوف إنه هل بيطلع صوت. أيوة، إذن أستنتج بأن المواد الصلبة، طبعا الطاولة إيش مالها؟ مادة صلبة. الطاولة مادة صلبة. فعندما يا مس ما طرقت أنا على الطاولة أسفل الطاولة بالقلم، إيش أعطاني يا مس؟ صوت. أعطاني إيش يا مس؟ صوت. إذن أستنتج بأن المواد الصلبة تنقل الصوت. إيش مالها يا مس؟ تنقل الصوت. إذن المواد الصلبة يا مس تنقل الصوت، بتنقل الصوت. إذن المادة الصلبة من المواد التي تنقل الصوت. طيب يا مس، هسه رح نرد نعمل تجربة على المواد السائلة. طيب يا مس، هسه هون المطلوب منك إنك أنت تجيب كيس طبعا شفاف، يكون ضع فيه ماء واربط الكيس وضع أذنك على كيس الماء وانقر على الكيس. إيش منلاحظ يا مس؟ رح نلاحظ إنه في صوت للماء. إذن عند وضع الماء داخل الكيس، ماذا نلاحظ يا مس؟ لاحظنا إنه المواد السائلة تنقل الصوت. أيضا المواد السائلة رح منلاقيها إنها بتنقل الصوت. إذا أخذنا إنه المواد الصلبة مواد تنقل الصوت، كلما وضعنا أذننا على الطاولة ونقرنا سمعنا صوت. كمان المواد السائلة لما إحنا وضعنا الماء داخل الكيس ونقرنا على الكيس أو هزينا الكيس لما وضعنا أذننا عليه،
حسينا إنه في صوت. إذا المواد السائلة أيضا تنقل الصوت، تنقل الصوت. طيب يا مس، هسه إحنا بالدرس السابق حكينا كيف ينتقل الصوت؟ عبر الهواء. طبعا الهواء هو عبارة عن غاز. الهواء من الغازيات. إذا الهواء هو عبارة عن غاز، عبارة عن غاز. طبعا احنا اخذنا بالدرس السابق انه يا مس كيف انت بتسمعني. هو اصلا بيدخل الهواء داخل الحنجرة، فالحنجرة حنجرة الانسان بيكون في احبال صوتية، فبيهز هاي الاحبال الصوتية فبيطلع الصوت. طيب بس كمان تجربة عن الغاز او الهواء. جيب يا مس بالون، انفخ هذا البالون. نفخنا البالون يا مس الذي يحتوي، هون ضع البالون الذي يحتوي على الهواء على الطاولة، وكرر. رح يعني انفخ يا مس هذا البالون وحطه على الطاولة، وانه حاول انك انت تهز هذا البالون. فمنلاحظ انه مين اللي حرك هذا البالون؟ الهواء. فالبالون بيطلع له صوت لما انت تحرك البالون. مين طلع له صوت؟ اللي هو الهواء. فأخذ حركة ذهابا وإيابا، لهيك طلع صوت البالون. إذا عندي يا مس رح أعرف أنا أو أحفظ يا مس بأن ينتقل الصوت في الهواء والمواد الصلبة والسائلة. إذا ينتقل الصوت في الهواء والمواد الصلبة والسائلة. طيب مس، خلينا إحنا هون نحل الأسئلة. املأ الفراغ في الجمل الآتية. يلا مع بعض، بدي أسمع الصوت وإنت تجاوب. سماع صوت الآذان. هسا الأذان يعني بالجامع لما يأذن دليل على أن الصوت كيف ينتقل. كيف ينتقل الصوت؟ يعني أنا كيف بسمع الصوت؟ كيف بسمع إنه أذن؟ عن طريق الهواء. هو الصوت بينتقل عبر الهواء، لهيك أنا سمعته. 2. سماع صوت دقات الساعة الموضوعة تحت الوسادة عندما تضع أذنك فوق الوسادة دليل على أن الصوت ينتقل. يعني يا مس جيب المنبه تاعك، حطه وين يا مس؟ أو الساعة. هسا جربها يا مس، حطها تحت الوسادة وحط ذانك فوق الوسادة، فإيش بتسمع؟ دقات الساعة. إذا يا مس هو انتقل عبر إيش؟ المواد الصلبة. المواد الصلبة، لأن الوسادة عندنا مادة صلبة. سماع الغواص صوت محرك السفينة دليل على أن الصوت ينتقل فيه. أكيد غواصة وسفينة وين رح يكون يا مس؟ في البحر. إذا البحر مادة إيش؟ سائلة. إذا ينتقل فيه المادة السائلة. سماع صوت الرعد لما ترعد الدنيا دليل على أن الصوت ينتقل في وين؟ أيوة، في الهواء. الرعد ينتقل في الهواء. طيب يا مس، أنا رح أحكي لك شغلة، إنه أنت لما تقف مثلا عند بركة مي، هسا جيب حجر وارمي الحجر داخل البركة، إيش بيطلع؟ أحسنتم، بيطلع صوت. إذا كيف انتقل الصوت؟ انتقل عبر المواد السائلة، لأني أنا جبت الحجر وخبطته في مادة سائلة، لهيك سمعت صوت الماء. طيب مس، في عنا هون تجربة اعملها انت بالبيت وجربها مع اخوانك، مع اي حدا. بتجيب كأسين من البلاستيك وخيط، اعملوا زي الهاتف، وانت احكي من حط كأس على فمك واحكي فيه، وخلي الطرف الثاني أو الشخص الآخر يضع الكأس الآخر وين؟ على أذنه. شوفوا كيف بينتقل الصوت. هنا رح ينتقل الصوت عبر إيش يا مس؟ هنا رح ينتقل الصوت بهذه التجربة عبر الهواء.
الهواء هو اللي رح ينقل صوتك لمين؟ لزميلك الآخر، فهو رح يسمعك إيش بتحكي. ويعطيكم العافية ثاني.